صرفت إلى رب الأنام مطالبي ووجهت وجهي نحوه ومآربي إلى المالك الأعلى الذي ليس فوقه مالك يرجى سيبه في المساغب إلى الصامد البر الذي فاض جوده وعم الورى طرا بجزل المواهب مجيري من الخطب المخوف وناصري مغيثي إذا ضاقت علي مذاهبي مقيلي إذا زلت بي النعال عاثرا وأسماح غفار وأكرام واهبي فما زال يوليني الجميل تلطفا ويدفع عني في صدور النوائب ويرزقني طفلا وكهلا وقبلها جنينا ويحميني دنيء المكاسب إذا سدت الأملاك دوني بابها ونهناها عن غشيانهم زجر حاجبي فزعت إلى باب المهيمن ضارعا مذلا أنادي باسمه غير هائب فلم ألف حجابا ولم أخش منعه ولو كان سؤلي فوق هام الكواكب كريم يلبي عبده كلما دعا نهارا وليلا في الدجى والغياهب يقول له لبيك عبدي يا داعيا وإن كنت خطأ كثير المصائب فما ضاق عفوي عن جريمات خاطئ وما أحد يرجو نوالي بخائب فلا تخش إقلالا وإن كنت مكثرا فعرفي مبذول إلى كل طالب سأسأله ما شئت إن يمينه تسح دفاقا بالمنى والرغائب فحسبي يا ربي في الهزائز ملجأ وحرزا إذا خيفت سهام النوائب وحسبي خفي اللطف في كل أزمة ملاذا وأمنا في اختشاء العواقب وصل على المختار أوثاق شافع إذا هبت الأنسام من كل جانب عليه من الرحمن أزكى تحية تفوح بها أرجاء في حس السباسب وأزكى صلاة ينتهي القطر دونها ويقصر عن إحصائها عد حاسب